الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ها قد أقبل علينا هذا العيد المبارك، عيد الفطر المبارك، وهو شعيرة من شعائر الإسلام، وهو شعار الإسلام. ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام في صحيح أبي داود حينما أتى إلى المدينة ورأهم يحتفلون قال: ما هذا؟ قالوا: ذلك يوم، وقد كانوا يلعبون في هذا اليوم. قالوا: هذا من أيام الأفراح. قال: قد أبدلكم الله بيومين خير منهما، الأضحى والفطر. هذا العيد والأحبة يجب أن نفرح فيه لأنه شعيرة من الشعائر، ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. نظهر الفرح والسرور بانتهاء هذا الشهر المبارك بأن صمناه وقمناه، ثم نختم بهذا الشهر بأن نظهر هذه الشعيرة ونفرح. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. هذا الفرح أيها الأحبة هو عبادة، ونتلبس فيه من خير اللباس، من الثياب الجديدة، وكذلك أن نظهر بزينة طيبة، فنخرج ونصلي مع المسلمين، ويخرجون النساء والأطفال ويظهروا هذه الشعيرة الطيبة المباركة. أسأل الله أن يعيدها علينا وعليكم في كل خير وفي حال طيب، والحمد لله رب العالمين.